السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم النهاردة في فيديو جديد عن محبين عصافير البادجي. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن فوائد الجرجير. الجرجير يا جماعة مهم جدا جدا للعصافير. هنقول لكم النهاردة يا جماعة الفوائد بتاعته، ويا ريت يا جماعة تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. يا ريت يا جماعة، عايزين نبقى 30 مشترك يا جماعة. النهاردة هنتكلم عن فوائد الجرجير، وهي دي عن تجربة طبعا، مش عن تجربة. تمام. فوائد الجرجير يا جماعة هي ايه؟ هي بتساعد على خصوبة الذكر، وبتساعد لمعان الريش بتاع الذكر، وبتساعد على التحفظ على التزاوج مع النتاية والذكر، وبتساعد في برضك ايه، في لمعان الريش. يعني الجرجير ده مفيد جدا جدا للعصافير. ده يا جماعة ما بيتحطش غير يومين في الاسبوع، ما بيتحطش غير يومين في الاسبوع. ده يا جماعة ما بيتحطش غير للعصافير الاسترالي فقط، العصافير الاسترالي بس. الجرجير مبيتحطش للكوكتيل ولا الزبرة ولا الكناري ولا الكلام ده، العصافير الاسترالي فقط. تمام يا جماعة؟ يلا بقى خشوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس دلوقتي حالا، وما تنسوش لايك سبسكرايب اشتراك في القناة يا جماعة. اهم حاجة اشتراك، عايزين نوصل 30 مشترك، وبحبكم جدا جدا يا جماعة، لو وصلتوني 30 مشترك يا جماعة، سلام.